معايا ان الجمهور ابتدى يروح للحته المنتهيه اللي يتفرج على افلام كويسه. ومن بعد الفتره اللي كانت في فتره معانا كده افلام معانا بتغلب على الموضوع يعني. فاحنا كان كل همي انا ومرقص وسامح وكل كاست عملها طلع عمل كويس، طلع عمل يعيش زي ما بيقول، او عمل الناس بتبقى مبسوطه بيه. حته بقى ان هو ينزل في امن موسم، عايز اقول ايه، النهارده كل مواسم تقريبا بقت تقيله يعني، كلها فيها افلام كتير، ما فيش موسم النهارده بقى فيه فيلم او فيلمين. فالنزول دي بقى ده رزق، ده بتاع ربنا بقى يعني.